الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. إذا رأى الشخص أن النمل يطير من بيته في المنام علام أنه سوف يسافر الأيام القادمة أو يهاجر بلده، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما إذا رأى الشخص أن النمل الأبيض في بيته علامة على حسد بين أبنائه، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة أنها تأكل طعام وكان في هذا الطعام نمل، علامة على كثرة المشاكل في هذا البيت، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أن النمل قرصه في وجهه في المنام، علامة أن النمل يحثه على أداء المعروف في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أن النمل في المنام كان متوحشا، علامة أن هناك أعداء يجتمع فيهم المكر والخدعة، فعليه الحذر، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الإنسان المزارع أن النمل في زرعه في المنام، علامة على كثرة الخير في هذا الزرع، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة الحامل أنها تأكل النمل في المنام، علامة أن هناك نقصا في المعادن وفي الغذاء، فعليها أن تهتم بهذا الموضوع جيدا، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة الحامل أنها تقتل النمل، علامة أنها سوف الجنين يعني هيحدث له إجهاض، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما إذا رأى الشخص أن النمل يخرج من أنفه في المنام أو من أذنه، علامة أن هذا الشخص سوف يموت شهيد في سبيل الله، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أن النمل يغطي القدمين أو الساقين في المنام، علامة على شلل الحركة له في الحياة الأيام القادمة، والله عز وجل أعلى وأعلم. من رأى أن النمل في فمه في المنام، علامة أنه يأكل الطعام من كسب يده في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أن النمل يدخل في أذنه في المنام، علامة أنه مضغوط نفسيا في الحياة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أفسد امرأة على زوجها فليس منا، صحيح الترغيب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده في اليوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. الحديث صحيح عند الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال إذا أصبح 3 مرات بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم، لم تصبه فجأة بلاء حتى يمسي. ومن قالها حين يمسي 3 مرات لم تصبه فجأة بلاء حتى يصبح. رواه الإمام أبو داود والإمام النسائي والإمام الترمذي، وهو حديث حسن صحيح.